يا مسهل الحال يا رب. يلا بقى اتملي يا عم، وانا بملى بالصوت العالي ولا ايه؟ يا حلو صبح يا حلو طل، نهارنا ابيض ونهارنا فل. انا مش عارفه ايه الدوشه اللي بره دي. ايه ده؟ يا نهارك يا سود يا حاج، اللي انت بتعمله ده؟ وانت مش شايفه ولا ايه؟ لا طبعا شايفه، حمام سباحه وكور وخرطوم والدنيا هتتزروط. ما تخافيش يا حاجه، مفيش حاجه هتتبهدل. هما بيزعقوا ليه دول؟ ايه ده؟ الله، حمام سباحه. هو حمام السباحه ده بتاعنا يا بابا؟ ايوه يا الحمام السباحه ده بتاعنا، امال انا هعبي لك جيران يعني ولا ايه؟ ايه ده بجد؟ طب انا هاجي انزل اهو. معاك فلوس الاول؟ يعني تاخد فلوس من ابنك؟ لا يا باشا، الشغل ما فيهوش ابني ولا ابنك. ماشي يا بابا، هحاسبك بعد ما انزل، يعني فيها ايه؟ انت هات يا زوز، انت انا. عايز ايه يا زفت انت؟ بسرعه تعالى شوف امك عامل ايه بره. يا عم في ايه؟ تعالى تعالى بس، ده انت هتتفاجئ، تعالى. خلاص جايلك. هو في ايه بقى؟ ايه ده؟ ايوه بقى يا حاج، ايه العظمه اللي انت عاملها في الشقه دي؟ ايه رايك في الفكره دي؟ لا بصراحه جامد. يا ده انا جبت لكم الساحل لحد هنا بدل ما تروحوا تصرفوا دم قلبكم هناك. ايوه ده احنا بنخرب بيتنا في الساحل. تعالوا بس، تعالوا اقعدوا بس عشان نظبط الدنيا كده، وانا هقوم اقفل الميه واجي لكم افهمكم ايه الدنيا ونشوف مين اللي هينزل الاول. يلا بينا. هنقعد كلنا يا حاج يا جامد. خلاص ماشي، هنروح نقعد هناك. ادينا قعدنا اهو يا حاج. ايوه يا حاج، هننزل بقى دلوقتي ولا هنعمل ايه؟ انا عايزه انزل دلوقتي. ها يا جماعه، قررتوا خلاص مين اللي هينزل الاول؟ اي حد يا بابا ينزل الاول، المهم ننزل كلنا. انا عامل البسين ب 50 جنيه وعامل بوفيه في كل حاجه، اندومي وشاي وحاجه ساقعه وشيبسي وبس، وفي مسدسات كمان للايجار. بس عظمه على عظمه الحاجات اللي انت عاملها ومعلقها دي. شوفوا بقى كده بالراحه مين فيكم اللي هينزل الاول. ايوه يا بابا، انا هنزل اول واحد انا. ماشي يلا يا زرزور، انت اول واحد هتنزل. انزل انت الاول، ده انت عيل بارد ناطط في اي حاجه كده. انزل خلينا نخلص وانزل انا بعديك. تمام كده خلاص، زرزور اول واحد هينزل، عليه كده 50 جنيه، واي حد هيطلب حاجه هتضاف على الحساب بتاعه. طب انا هقوم اغير واجي بسرعه. ثواني. طب يلا يا غير بسرعه وتعالى انزل، انا هبدا الساعه من دلوقتي. لا يا بابا، هتحسبها من دلوقتي ازاي؟ اصبر لما اغير. طب انجز خلاص، هبدا الساعه من اول ما تيجي تنزل. ده انا هغير في ثانيه. ثواني، انا جاهز يا بابا. اخيرا جت يلا يلا تعالى انزل يلا. جاي لك يا شرم. بالراحه ياض، انت بتنزل بحر ده بسين يلا. حاضر يا بابا، ما بالراحه اهو. ادوني البحر، عايز ابقى فريش وهعوم مع الفيش. يلا بقى يا زوز عشان احسب لك الوقت من دلوقتي. خلاص ماشي يا بابا، احسب الساعه من دلوقتي. كده عليك 50 جنيه نزول حمام سباحه، كتبتها باسمك. بلبط بقى انت براحتك، اخش جوه كده اشوف حاجه وارجع لك تاني. خلاص ماشي يا بابا، اعمل اللي انت عايزه، خش، وانا لو عايزت حاجه هبند عليك. ولا زرزور، الميه حلوه عندك يلا. زوز، ده الميه هنا جميله قوي. ايوه بقى، هتخلص دلوقتي وانا هنزل وراك على طول. انا اصلا لو الساعه بتاعتي خلصت هزود ساعه تاني. بطل يا عم برود، هتزود ساعه ليه؟ بقول لك ايه يا عم، مالكش دعوه، انا هزود ساعه تاني، انا هزود ساعه تاني. يا عم ده انت عيل رخم، خلص بقى يا عم، انا عايز انزل الساعه بتاعتي. مش عاجبك يا حبيبي؟ تعال انزل معايا بقى. والله العظيم هقوم اضربك لما اطلب حاجه من البوفيه بتاع بابا ده. يا بابا يا بابا، ايه ياض في ايه؟ انا عايز اطلب يا بابا حاجه من البوفيه بتاعك. عناية امر، عايز ايه؟ عايز حاجه ساقعه يا بابا. ماشي، انا عايز في النوتة كل حاجه كده كده. عايز واحد بيبس، عناية يجي لك في ثانيه. احلى واحد بيبسي للزوز حبيب قلبي. ايوه بقى يا بابا، احلى لبس ده ولا ايه؟ بس على فكره دي ب 20 جنيه. يا نهار اسود، ب 20 جنيه ليه يا بابا؟ هو كده ياض، اسعار سياحيه، عاجبك ولا مش عاجبك؟ لا هاخدها، احدف احدف. ايوه كده خد. احلى لبس ده ولا ايه؟ شوف كده بقى، عليك 70 جنيه، 50 بسين و20 حاجه ساعه، لو عايزت حاجه تاني اندهلي. يا بابا يا بابا، امر يا زوز. انا عايز اطلب حاجه تاني. قول بسرعه. عايز اطلب واحد اندومي. عايز اندومي من عينيا. ايه يا حاجه مصوتي ليه، في ايه؟ اندومي ايه يا حاج اللي انت عايز تعمله للواد؟ يا حاجه ما تبوظيش المشروع اللي انا عامله ده، هو يوم كده وهيمشي، مش مهم ياكل اندومي النهارده. لا طبعا مفيش اندومي هيتعمل في شقتي. هو في ايه يا ماما؟ انا لسه في الاندومي، ما صدقت ان بابا جابه. ما تخافش ياض، هعمل لك اندومي، اي حاجه عندي هتطلبها النهارده هتبقى متوفره. حبيب قلبي يا بابا، هتعمل لي الاندومي؟ خلاص بقى يا حاجه، مشيها النهارده اندومي بس عشان خاطر الحاج. ما تضغطش عليا يا حاج بقى. حبيبه قلبي، لولا اني بحبك وانت والله لا اوريك، اصبر عليا. ماشي بس المهم هاكلها، بعد كده اعمل اللي انت عايزاه. هخش اعمل لك واحد اندومي واجي لك بسرعه يلا. ايوه بقى، اندومي وحمام سباحه، ايه الدلع ده؟ وانا بحلم يا ربي ولا ايه؟ هو انت قاعد بتنتهز الفرصه عشان ابوك موجود بتخليه يعمل لك اندومي؟ فين يا بابا؟ هو انت مش عايزاني افرح مره يعني؟ لينا حساب مع بعض. بس كفايه بقى اندومي ونطلب حاجه تاني. يا بابا يا بابا،
قوم يا زوز. انا عايز اطلب بقى حاجه تانية يا بابا. قول بسرعه. عايز واحد شيبسي يا بابا. واحد شيبسي ماشي. واحد شيبسي على الزوز. عناية اصبر. احلى واحد شيبسي بالجبنه المتبله يلا خد. بهدل. تمام كده هقيد بقى واحد شيبسي مع الحاجه الساقعه. ده انا هيتخرب بيتي النهارده. كفايه اكل بقى اما بربط شويه. لو عايز حاجه تاني اندهل. يا بابا يا بابا. قوم يا زرزور يا حبيب قلبي عايز ايه؟ انت عندك بيست يا بابا تفاح. عايز بيست تفاح من عينيا. ايوه يا بابا ده انت عندك كل حاجه. دي كل حاجه انت مجنون ولا ايه؟ واحد بيست على الزرزور. الحساب يلا كده تقل معاك فلوس؟ في ايه يعني لما الحساب يتقل يا بابا؟ ده انا معايا فلوس قد كده ما تخافش هحاسبك. ثواني. احلى واحد بيست يلا يا زرزور خد. الله البست التفاح اللي انا بحبه. انا عامل لك صفحه ليك لوحدك انت. ايه رايك بقى كده يا حاج؟ طالع لابوك وهو صغير كنت نمسي زيك كده. بنتعلم منك يا حاج. انا عارف ان انت كنت شقي زمان. ايه ياض الشياكه دي؟ هو انت نازل الساحل ولا ايه يا؟ كاني رايح الساحل بالظبط. ده احنا هنخربها بلطاطه دلوقتي. طب يلا اقعد عشان اخوك اصلا فاضل له شويه صغيره ويخلص. انا اروح انزل مع الواد البارد ده بقى عشان هيحتل البسين. يلا بينا. الكور دي كلها بتاعت انا. بقول لك ايه يا حبيبي كل حاجه في البسين هنا بالنص. تاخد نص الكور واخد نص البسين. خلاص ماشي هنقسمها. انزل بقى يا باشا طالما بالنص انت اخرك هنا وما تجيش عندي بقى خالص. ده الميه دي اللي هتحبها ولا يا زرزور؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 هو انت لسه هتعد؟ احدف يا عم احدف. خلاص ماشي امسك 3 ماشي. و3 هات وادي 3 و3 وانا هاخد دول بقى خلاص. انا هطلب حاجه من ابوك دلوقتي عشان اروق على مزاجي. يا بابا يا بابا. ايه ياض يا زوز في ايه؟ هات لي واحد شاي. عايز واحد شاي؟ عناية حاضر. الزوز الكبير كده 50 جنيه بسين و30 جنيه شاي. يا نهار اسود ب 30 جنيه ليه يا بابا؟ ما انا بشرب على القهوه اللي تحت ب 5 جنيه. هي اسعارنا كده يالا اسعار سياحيه. اسعار سياحيه ماشي. افضل استغل فينا كده. خلاص ماشي هات لي واحد شاي. سكر زياده صح؟ ايوه يا بابا سكر زياده ما انت عارف. ماشي. بتطلب شاي يا معفن معكش فلوس ولا ايه؟ لا يا حبيبي مش بخيل بس انا بطلب اول حاجه كده. لا ما انت شكلك مقشفر طالما طلبت شاي كده. بصراحه كده انا معيش ولا جنيه. وانا كمان والله ما معيش ولا جنيه. انا مش عارف ابوك لو عرف هيعمل فينا ايه. يا نهارك اسود امال هتدفع منين كل ده؟ انا مش عارف يا عم ده انا قلت له كده وخلاص عشان انزل حمام السباحه. انت مش شايف الميه حلوه ازاي؟ ده انت طلبت حاجات كتير قوي. هيعمل لنا ايه يعني؟ طب ابوك دلوقتي لو عرف هيعمل فينا ايه؟ يا عم ما تخافش سيبها على الله. يا عم اسكت. ما انت عشان الصغير ما قربتش الحزام بتاعه ولا القلم اللي بيديه على القفا. ده انا كمان بفكر بعد الحاجات اللي انا طلبتها دي كلها اجر مسدس بقى واخليها على الله. انا مش عارف انت مستسهل الحياه ليه كده يالا. خلاص يا عم مش مأجر خلينا بلبط شويه. بلبط يا عم بلبط. بصوا بقى يا جماعه انتوا كده خلاص الساعه بتاعتكم خلصت. ايه ده يا بابا واحنا لحقنا خلصنا؟ هو احنا لحقنا نخلص يا بابا؟ هو انا هنصب عليكم يعني انت وهو؟ خلاص انا حاسبها بالدقيقه. ايه الوقت اللي بيعدي بسرعه ده؟ ما تسيبنا شويه يا بابا ما احنا عيال. معلكم بقى الفلوس انتوا الاثنين عشان تحاسبوني عشان الاستفتاح كده. يا نهار اسود حساب ايه يا بابا؟ هو في بينا حساب؟ الواد الزرزور والواد الزوز كده الزرزور عليه 250 جنيه. يا نهار اسود 250 جنيه مره واحده. والواد الزوز عليه 80 جنيه بس. يا نهار اسود 80 جنيه؟ ده انا معيش ولا مليم. يلا يا تشخلل جيبك انت وهو كده. خلاص بقى يا بابا الحساب يوم الحساب. نعم يا حبيبي. خلاص بقى يا بابا عوضك على الله ما احنا عيال. وانت كمان معكش فلوس؟ ده احنا هنموت النهارده. نعم بتقول انت وهو؟ بصراحه بقى كده يا بابا انا معيش ولا جنيه. يا نهار ابوك اسود يعني انتوا كل ده كنتوا بتغفلوني؟ والله العظيم ما هسيبكم. ده انا هغرقكم هنا دلوقتي. يا نهار اسود. لا تمام قوي سلام بقى انا هغرق. يا نهار اسود.